السلام عليكم الزلفلوان، مرحبا بكم في قناتي كويزين ويزا. مرحبا بكل المشتركين والمتتبعين الاوفياء ديالي، مرحبا بالمشتركين الجدد واللي اول مره يزور القناه تاعي. نقول لكم مرحبا بكم، نتمنى يا ربي تعجبكم القناه ديالي وتدعموني باللايكات وتبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب لتعم الفائده. اليوم كما راكم تشوفوني لمحبي الفيديوهات التقليديه اللي ندير لكم ان شاء الله مطلوعات على الطريقه التقليديه. نديرهم لكم مطلوعات بالسميد طيبين، كل واحد كيفاش يقول ميدخانه ولا احنا بالقبيله نقولوا لا شومي الكانون يعني تمثل من الكانون ولا لا شوميني ولا او فو دو بوا، كل واحد كيفاش يقول. وثاني بالشاورما، يعني نديرهم دي ساندويتش شاورما بالمطلوعات هادو تاع الجمر. والشاورما دائما نطيبها توجور في فوق الجمر. كي نكمل المطلوعات ديالي يعني يطيبوا كامل، نحي الحطب ونخلي الشاورما تاعي فوق الجمر برك طيب. دوك تشوفوا الطريقه كيفاه يخرجوا دي ساندويتش بنان هايلين، صدقوني يخرجوا هايلين. بيان سور راكم عارفين حاجه تاع الجمر تخرج بنينه. فوالا انا دوك واش ندير، نبدا بالوسمو بالشاورما ديالي. الدجاج ديالي ندير له لا ماريناد كامل. تعرفوا باللي الشاورما لازم ترتاح في الترقيده تاعها او لا ماريناد تاعها باش يعني نطيبوها. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الطريقه، تعجبكم هاد لا فيديو ان شاء الله. الا كان عجبتكم لا تنساوش ديروا لي جير وزيدوا لي تعاليق فوالا لمزيد من الوصفات. فوالا نروحوا يعني نروح نبدا بالشاورما ديالي، نبدا بها ونرقدها. ندير لكم الشاورما. عندي هنايا صدر دجاج راني قطعته رقيق، حندير اون ماريناد. عندي حبيبه تاع طوماطيش، عندي حبيبه تاع فلفل طرشي تكون صغيره، عندي بصل حبه بصل هذا لونيون فير البصل الاخضر، مغرفه صغيره تاع الثوم بودره. الا كان عندكم البصل البودره تاع لا بودر ديروا البصل تاع لا بودر. عندي هنايا بطاطا تاع ياغورت ناتور، عندي زوج حتى 3 مغارف كبار تاع العصير تاع القارص هاوليك. عندي تاني زوج حتى 3 تاع الخل الابيض ولا الاخضر ولا الاحمر اللي تحبوه. عندي زيت زيتون هكذا، زيت زيتون ولا خلطوا زيت عاديه وزيت زيتون. عندي هيدا قيس 4 كاس تاع زيت زيتون. عندي مغرفه تاع لا موتارد. عندي هنايا شويه تاع القرنفل، اون بانسي ما تكتروش تاع القرنفل فوالا. عندي هنايا قرنفل بودره. عندي هنايا لي زيبيس، عندي هنايا الكمون شويه تاع الكمون، عندي شويه تاع الكمون. عندي سكنجبير، عندي الكركم لو كوركوما. عندي هنا لو كوري الكاري هذاك التابل الهندي. عندي هنايا الكزبر شويه تاع الكزبر. وعندي هنايا فلفل احمر. ثم المقادير ديروا على حسب الكميه تاع الدجاج اللي عندكم. وانا درت كامل شويه يعني هنا مغرفه صغيره، هذا درت مغرفه صغيره فوالا مغرفه صغيره، هذا درت نص مغرفه، ما نحبوش بزاف هذا الكاري. والكزبر الكمون درت غير شويه تاع نص مغرفه صغيره. والفلفل الكحل ما عنديش دوك، ومن بعد ندير الفلفل الكحل. عندي هنايا هاد لو غوبو اللي وريت لكم، هذا اللي شريته، هذا الغوبو اللي شريته وريته لكم والله غير هايل. نقطع هذا البصل هكذايا، قلت لكم عندكم بصل بودره ديروا لا بصل بودره. هاد لونيون فير مليح هايل، سورتو لهاد لي تروك هادو كامل، هاد المشاوي وكامل. هاد الحبيبه تاع الفلفل الطرشي نزيدها هنايا بزاف، مكترش بزاف، ندير غير شويه مكترش. عندي هاد الحبيبه تاع طوماطيش نقطعها حبيبه صغيره هكذا يكفيني، حبيبه طوماطيش تكون صغيره يكفي. ندير كلش على ضربه. عندي هنايا هاد الثوم بودره مغرفه صغيره تاع ثوم بودره. عندي هنايا هاد لي زيبيس ديروا كامل كلش على ضربه. تقدروا ديروا الهريسه اللي يحب الهريسه، تقدروا ديروا اللي ما عندوش دراري فوالا. ندير شويه على راس المغرفه تاع القرنفل. الا كان عندكم تاني حب الهيل ديروا حب الهيل تاني هايل. ندير مغرفه تاع لا موتات بزاف مغرفه نسيت بزاف. عندي هنايا كما قلت لكم
لو سيترون القارص 3 يكفيني. تاني نزيد الخل 3، ربع كاس تاع الزيت، زيت زيتون. ندير كلش على ضربه داخل هاد البلاد الغوبو ونرحي كلش. وعندي بواطه تاع ياغورت ناتور، الا ما عندكمش تقدروا تستغناو عليها، ما ديروهاش نورمال. يعني تزيد بنه للشاورما. ندير غير شويه تاع الملح. نسيت ما قلت لكمش، ندير نص مغرفه هكذا تاع طوماطيش مصبره. راني درت البابريكا. عندي تاني هذا الفلفل، ديروا غير شويه. اللي عنده الدراري ما يديرش، بصح يعني الا درتي غير شويه ما يحسوش به. ها نحيولوا هاد الزريعه وديروا له شويه. ها هذا الفلفل الاحمر هذاك اليابس، هذا انا يبستو في الدار، وريت لكم الطريقه. ها ديروا غير شويه يعني ما يحسوش به. انا نرحي هاد المقادير كامل. ها شتو كيش يرحي هايل. ها هو الدجاج تاعي، ناخذ الدجاج تاعي وندير له كامل هاد لا ماريناد هكذا تكفيني. هذه نقدر ندير بها حاجه واحده اخرى. هاد لا ماريناد هايله كيما شفتوا، نقدر ندير بها مام الدجاج ونتحمروه في الفرن. هاد لا ماريناد هايله هكذا. دوك نخليه في الفريجيدر، نغطيه بفيل بلاستيكي يرتاح شحال نص نهار ولا شحال من سوايع، هكذا 2-3 سوايع باش طيبوه. عندي هنايا كما كنتو تشوفوا، عندي هنايا سميد عندي هنا سميد لورطب، نتوما كيما تحبوا يعني. عندي هنايا انا ما عنديش يعني ما نديرش بالكيله، ندير عيني ميزاني. واش ندير لها كمشه تاع الفارينه، قيس كمشه تاع الفارينه هكذا. نحبش باسكو هو رطب ديجا، هاد السميد رطب. نزيد كمشه تاع الفارينه كيما راكم تشوفوا، ندير مطلوعات صغار للاطفال. عندي هنايا 2 مغارف تاع حليب بودره، نتوما كيما تحبوا. ما حبيتوش ديروا ما ديروش. عندي هنايا خميره الخبز، ندير هنايا ندير مغرفه ونص. عندي مغرفه تاع السكر نديرها مع الخميره. عندي هنا مغرفه صغيره برك تاع خميره الحلوه، ما تكتروش. ما نديرش الملح دوكا. نخلط هذه المقادير كامل كما راكم تشوفوا. عندي هنايا شويه تاع الزيت، 4 كاس هكذا، 4 كاس تاع الزيت. نتوما حسب الكميه، اذا كانت كميه صغيره ما ديروش 4، ديروا 2 مغارف سي بون. فوالا ها هو. دوك نخلط ونزيد الماء دافي ونلم العجينه. هاي العجينه ديالي هاني لميتها خليتها هكذا. من بعد نقدر نزيد لها الماء. دوك انا نخليها تخمر. نتوما اللي حبيتوا تعجنوها عجنوها، اللي عنده العجان اللي حبيت تعجنها بالعجان تعجنها بالعجان، سينو خلوها تخمر، تكسروا لها 2 ولا 3 خطرات الخميره سي بون. فوالا دوك انا نحطها تخمر، نكسر لها الخميره ولا نعجنها ومن بعد نعاود نولي لكم. هاي ليك العجينه ديالي حطيتها داخل البيتخان، عجنتها شويه. نتوما بالبنات اللي صحيحه تعجن باسكو هذا سميد، تعجنوا شويه ولا تكسروا له الخمور 2 ولا 3 خطرات. فوالا هاني درت الملح ومن بعد ندوق خير، جو بريفير ندوق ونزيد شويه تاع الساروج. نحب ندير الساروج انا في الدجاجن سورتو في المطلوع ولا الكسره ولا هكذا. ندير شويه تاع الساروج ونخليه يتعجن، وانا ندير له الماء وانا نزيد له الماء ونعجنو. الملح درت نص مغرفه كبيره، فوالا حسب لا كونتيتي، ما تكثروش الملح، جو بريفير نزيد. فوالا راني درت لها شويه تاع الماء. دوك انا نروح نعجنها في العجان حتى تطلق روحها. انا دوك تشوفوني هاي ليك العجينه ديالي. فوالا بعد اللي تعجنت هاليك وزدت لها الماء كما راكم تشوفوا القوام تاعها. شوفوا فوالا دوك نزيد لها الماء، نزيد لها شويه وانا نخبط فيها هكذا. فوالا باش تخرج لكم خفيفه. ها هي ها ديروا لها هكذا السفنج. هاي ليك العجينه ديالي. فوالا خبطتها شويه هكذا، قيس دقيقه 2 دقائق 3 دقائق سي بون. فوالا شوفوا شحال شابه العجينه، عندها لي بول هاهم مبابل هكذا. دوك انا نخليها تخمر باش نفاصونيها قدامكم. فوالا ها القوام ديالها، ها القوام ديالها ها خفيفه. هاي ليك العجينه ديالي. فوالا بعد اللي خمرت كما راكم تشوفوا هذيك نشمخ شويه يدي. ها هي شفتوا شحال شابه العجينه، هايله.
سمحوا غير شويه يديكم. ها هي، ها شوفوها شحال شابه العجينه هايله. فوالا دوك نبدا نقرص فيها، نقرصها. دي بول يكونوا صغار هكذايا، قد حبه تاع مسمن ولا ها هكذا. شغل راكو ديروا في المسمن. ندير لها هكذا، نسقمها هكذا ها هكذايا باش تكون شابه من تحت. من بعد نوري لكم كيفاش هكذا. شغل راكو ديروا المسمن ولا الخفاف ولا ها مليك هكذا. دي بول هكذا يكونوا هكذا. ندير شويه تاع سميد هنايا، شويه باش ما يلصقوليش. شوفوني ها ندير لها سميد هكذا كيما راكم تشوفوا. هاي ليك هكذا مطلوعات صغار كيما المطلوع العادي. ها بعد اللي خمروا راني درت شويه تاع سميد هنايا. فوالا ديريكتومون ناخذ هذيك الاولى ها هي ونقرصها هنا، نفتحها، ندير شويه فرينه سميد بلوتو. انا النار راني شعلتها، طاجين هاو يسخن، حطيته لازم يسخن مليح. فوالا ومن بعد نقصلو. ها هي هكذا سي بون. فوالا دوك واش ندير الملح للطاجين. ودوك تشوفوا نقص شويه للنار. ها هي نرفدها هاك هكا هكذا. دوك تشوفوها في الطاجين، تعرفوا كيفاش تحطوا في الطاجين هكذا. السمك تاعهم يكون مويا، ما يكونش رقيق. نحي ليكسي تاع السميد هكذا ونرميها في الطاجين. هاي ليك فوالا. نحب نطيب هنايا التقليدي كيما راكم تشوفوا. هاي ليك فوالا. هاني نطيبهم هنايا ها، وتقعدوا تحركوا فيها ان شاء الله. هاكو تشوفوني ها هكذا، تقعدوا تدوروا هك فوالا حتى وين يطيبوا. من بعد نقلبهم نشوف. مازال توت فاصون هكذا كيما شفتوا الطريقه. تقعدوا طيبوا فيهم كيما المطروع العادي. فوالا طيبوه وتقلبوهم، طيبوهم من الكوتي الاخر وخلاص حتى كي يطيبوا. واش درت؟ حطيت مقله فوق هاد الوسمه، مقله قديمه عندي نخبي نديرها في هاد الشيء. الوغ حطيتها هنايا فوق الجمر لازم. وشنو انا ما نشعلش هاد ما كانتش مشعوله من بكري. الوغ باش غير نطيب ما نشعلوهاش بزاف، سينو نتوما تنحوا لها هدايا، تنحوا لها كامل هاد الحطب هذاك الجمر اللي يبقى، باسكو كي يخلص هذا يولي جمر هكذا. ومن بعد كي يخلص هدايا تخلوا هاد المقله تحطوها فوق هكذايا فوق هذا وتطيبوا. ها شوفوا كي راهي وتم يطيب فوق الجمر والو ما كاين والو. ها هكذا ويطيب. انا الرجلين تاع البقري كيفاش ندير لهم، كاش نهار نديرهم لكم نطيبهم هنايا في لاشيميني، كاش نهار نديرهم لكم نطيب كل شيء هنايا. الكسره اغرو ماقوره نطيب انا هنايا، نحب نطيب هنا في لاشيميني. تم يطيب لك، تم يطيب الماكله، تم يطيب الكسره المطلوع راني تم طيبته. فوالا هكذا راهو يطيب. هذا هو الطيب تاع زمان تاع بكري. انا نحب هكذا، نحب لافي هكذايا بكري خير كيما راكم تشوفوا. نزيد لكم وصفات ان شاء الله من هذا النوع ان شاء الله. هاوليك المطلوع ديالي بعد اللي طاب كيما شفتوه. فوالا كيما شفتوني كيفاش طيبته. فوالا هاوليك. انا نسيت ما قلت لكمش علاش درت الملح للطاجين. درت شويه تاع الملح ماشي كيما الكسره كيما ما قلنا، درت غير شويه باش يحمر المطلوع تاعي، باش يحمر هكذا. نديروا له بكري وتاخذوا من بعد الموس كي تنحوه تكرطوه هكذا شويه برك. فوالا هاوليك كيفاش طاب. نتوما لا تحبوه خشين لا تحبوه رقيق كيما تحبوا. فوالا دوك نبدا ندير لكم لي ساندويتش نوري لكم. ناخذ حبه نفتح هكذا بالموس مطلوع كيما هذاك اللي يتباع برا. دوك راهم يديروا المطلوع في الجمر بشاورما. هاوليك هكذا. عندي الا حبيتو ديروا لا مايونيز، عندي شويه تاع لا مايونيز. هاهي هكذا نطلي
قلت لي كامل المايونيز هنا، شويه تاع الشلاضه، نزيد شويه تاع شاورما. ديروا واش تحبوا يعني، تسبقوا باش تحبوا. فوالا ندير شويه تاع شاورما، ها طايب في الجمر هايل، البنه ولا غير هايل. درت له فلفل كحل، نزيد لهم لي فريت، شويه تاع لي فريت كيما راكم تشوفوا هكذا. نزيد لهم شويه تاع زيتون. عندي هنا البصل، هذا البصل المدور الاخضر مليح البصل. ونزيد الطوماطيش، دي طرونش تاع الطوماطيش. ولا حبيتو ديروا تزيدوا لا مايونيز من الفوق زيدوا. فوالا هكذا. هاوليك المطلوع فوالا ديال الشاورما في الجمر. هامليك المطلوعات ديالي بعد اللي حشيتهم كيما راكم تشوفوا. هامليك فوالا، اللي حب يزيد لا مايونيز من الفوق يزيد، اللي حب يزيد الهريسه يزيد الهريسه. الحش والشاورما بنينه سورتو كي درت لها هذاك الحار ما يبانش كامل حار. زاد لها بنه لهاد الشاورما. فوالا كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله يا ربي يعجبكم هاد المطلوعات ان شاء الله. يعني الجمر يزيد البنه لهاد المطلوع ولهاد الشاورما. الى عجبتكم لا فيديو، اللي عجبكم هاد المطلوعات والطريقه اللي طيبتهم بها، ديروا لي تعاليق، ديروا لي لايكات. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحكم وفي صحتكم، ويبعد ان شاء الله البلاء عليكم ان شاء الله يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في فيديو اخر باذن الله.